ما كنفهمش، كديري فيديو كتقولي بنادم يقرا ويخدم باش يزيد القدام. 30 واحد وصيفط لي هاد العشية هادي عاونيني، وحده كاع قالت لي شري لي تليفون باش ندير انا تيك توك بحالك. ماتي كتفرج فيا كتصيفط لي message من calculatrice. وحده راجلي سمح في ولادو، باقي عندي جوج ديال الاولاد، عاونيني فيهم. وحده بغيت نجي لفرنسا، تقدري تصايبي لي الوراق. اخباركم؟ نقول لكم واحد الحاجه، انا عندي واش تحيد لي كاع مش عارف، انا عندي 30 عام، ومنين انا حطيت رجلي في هذا البلد السعيد في 18 عام ولا كنخدم وكندبر. كنت كنقرا وكنخدم في la restauration، تندوز la serpillière، غسلت المواعن، ما خليت ما درت باش الانسان ما كيعيطش في التليفون الو صيفطوا ليا، فهمتي؟ باش تجي انتي تقولي لي انا شري لي تليفون باش ندير تيك توك. انتم كتشوفوا غير الانسان في الاخر دابا فين وصل، انه خدام، انه la situation ديالو مزيانه، انه الحمد لله مزيان. ما كتشوفيش الانسان منين بدا، وانت كتبغي ال résultat ديال الانسان بلا ما ديري البداية ديال الانسان. انا ما نقدرش نسعى شي واحد، انا ما نقدرش نقول شي واحد عطيني عافاك شري لي تليفون ندير تيك توك. بهاد la mentalité غتشري لك تليفون غتقولي لي انا بطه، انا بطه. والله شي انا نكون في المغرب ندير ال ménage، نغسل المواعن في ال resto، les restaurants، نمشي ندير ال ménage، نمشي نغسل المواعن، نمشي ندير ال baby-sitting، نمشي نقري لغات، كنقول لك ندير ال ménage، يعني لا ما عندكش ما ديري. بنادم بحال اللي باغي يدير فيها هذيك، لا انا ما نديرش هادي، انا ما نخدمش caissière، ما نخدمش serveuse، ما نخدمش. وشنو بغيتي تخدمي؟ شنو بغيتي تخدمي؟ راه الفقر ماشي عيب، راه ما يكونش عندك الكتاف راه هو العيب. عندك يصحاب لك انسان تيقرا وتشد ديبلوم. حنا راه فاش جينا انا وخوتي لهنايا ما كاينش الو صيفطوا ليا. علاش انا 13 عام يلاه ثلاثة مرات باش نزلت للمغرب؟ حيت ما كاينش ديك les vacances ديال نويل اجي نقطع billet ب 500 ولا 600 اورو نهبط للمغرب، العيد الكبير اجي نقطع billet ب 500 600 اورو نهبط نذبح في المغرب نشوي. انا شتي في 13 عام يلاه عييت في العيد الكبير مرة واحده، هذا العام هذا باش نزلت عند خالتي. 13 عام ما عييتش، 12 عام نقولوا ما عييتش. وعادي رمضان ما كندوزوش في المغرب، العيد الصغير ما كندوزوش في المغرب. تتقطع عليك شي تقشيره نوضي تخدمي باش تمشي تشريها، تقطع عليك ما عندكش manteau، ما عندكش bonnet ديال البرد، ما عندكش les gants، سيري تخدمي باش تشريهم، سيري كولي les pâtes وضربي les haricots verts وسيري تخدمي باش تشريهم. ما كاينش ديك الو صيفطوا ليا. انا ما عشتش في هذا النعيم هذا، donc فاش كنبغي الريال كنوض كنحرث عليه وكنخدم عليه. هذاك الشيء علاش كنقول لكم انا ديريني في بيت نخرج لك الفلوس. علاش؟ فاش الانسان تيبدا من والو وتيصنع راسو ديما واخا يرجع للصفر غيعرف كيفاش يرجع لراسو. اما الانسان السعاي الطلاب ما عمره ما كيقدر يوقف على رجليه. انا ماشي ما انا ما عمري ما حقرت الفقراء، انا كنحقر الانسان اللي عنده التفكير الفقير، هو اللي كيسحب لي راسو حيت هو واقيلا ما فحالوش، الناس غادي يعاونوه وغيتصدقوا عليه وغيساعدوه، هذا حيت هو مسكين ما فحالوش. ولاش ما تكونش لاباس عليك؟ لاش ما تنوضش انت تخدم بحال البشر؟ انت غتكوني احسن مني انا اللي درت ال ménage، غتكوني احسن مني انا اللي غسلت المواعن، غتكوني احسن مني انا اللي خدمت في restaurant، ما غتكونيش احسن مني. donc باش انت زايدة عليا باش ما ديريش ديك التمارين اللي انا درت. راه فاش تشوفي نقول لك على حاجه، انا في الوراق عندي 30 عام، في عقلية تقدر تكون عندي شي 70 عام، حيت كنعرف شنو هي الحياه، كنعرف شنو هي المصاريف، كنعرف شنو هي الفلوس، كنعرف شنو هي التماره. وداك الشيء علاش كنحترم الناس. فاش كتبان لي شي وحده كدير ال ménage كنحترمها، فاش كتبان ليا كنمشي ناكل شي restaurant كتجي une serveuse كنحترمها، كنخلي لها ال pourboire ديالها. اي واحد كنشوفو كيدير واحد العمل اللي هو شاق كنحترمو. les étudiants اللي كيخدموا كنحترمهم، ما كنحترمش السعايه وما كنحترمش الطلابه. وانا ما عمري ما غنعاون شي واحد بقى يصيفط لي انا message عاونيني ديري لي ديري لي. ما كنتيش قادر على الزواج ما تزوجيش. ماشي الانسان يبقى يحل رجليه يحمل وليد جوج اسمح فيهم باهم، ما نتزوجش بداك باهم اصلا، نبقى بوحدي. اش كنهضر معكم انا في الواقع في ال pratique؟ ما كتعجبكمش الهضرة ديالي، تقول لك ما تولديش انت، باغا الناس ما يولدوش، ما باغينش يديروا الذرية الصالحه. واي يلا سيري قومي بها انت، هاد السيدة هادي اللي يسمح فيهم باهم يلا سيري قومي بها. افي انا يكون عندي جوج ديال الولاد، درت غلط مع واحد السيد ولد جوج، ونوض نخدم عليهم بدراعي، نوض نكبرهم بدراعي، ماشي نتكونيكتا في تيك توك ونصيفط message لشي وحده عاونيني عندي جوج ديال الولاد سمح فيهم باهم. ايوا ولا سمح فيهم باهم راه كاينه امهم. انا كنعرف عيالات في المغرب كيبيعوا غير المسمن، تيبيعوا البطبوط، تيبيعوا الرزيزه في درب سلطان. كتلقاي صف ديال العيالات، عيالات كيديروا ال ménage وكيخدموا على دراعهم. شحال ديال الرجال وصلوا وكبروا بمواتهم كانوا خدامات في البيوت. عالم مغاربة وليتو ما باغيين تخدموا، ما باغيين تقراو، ما باغيين السعايه.